الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Assalamualaikum Kak Tina, amin. Semoga doa kakak dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kak, bisa ke tanah suci untuk ibadah umrah dan haji. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda
ونعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك لبيك نعمة لك والملك لا شريك له لبيك لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك
شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. Waalaikumsalam. Insyaallah you will get a job. Amin ya rabbal alamin. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik alhamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik alhamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lah. We pray for Palestine. Amin ya rabbal alamin. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lah. Let the world pray for Palestine. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda في أمرنا واهدنا واهد بنا واصلح لنا أحوالنا فاهدنا واهد بنا واصلح لنا أحوالنا فاهدنا واهد بنا واصلح لنا أحوالنا واغفر لنا ذنوبنا واقض عنا ديوننا واشف مرضانا وارحم موتانا أصلح لنا أحوالنا يا رب العالمين. وفقنا لما تحب وترضى وفقنا لما تحب وترضى وفقنا لما تحب وترضى وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم هنا في يوم 8 من ذي الحجة، في يوم التروية، في ذلك المكان أدعوك يا رب العالمين، أدعوك بقلب مؤمن يا رب العالمين، أدعوك وكل يقين بالإجابة. اللهم استجب دعواتي ودعواتهم، واغفر لي ولهم، وارحمني وارحمهم، ويسر لي أمري وأمورهم، وارفع عنا وعنهم مقتك وغضبك يا رب العالمين، وتقبلنا في عبادك الصالحين، واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، وارزقني وارزقهم جميعا بحق من رفعت السماوات السبع بلا عمد. ارزقني وارزقهم الحوض إلى جوار سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وارزقني وارزقهم جميعا إجابة الدعاء، وارزقني وارزقهم جميعا حبك وحب من يحبك، وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وارزقني وارزقهم جميعا الهدى والتقى والرضا والعفاف والغنى. وارزقني وارزقهم جميعا جنة عرضها كعرض السماوات والأرض، أعدت للمتقين، أعدت للمتقين. وارزقني وارزقهم جميعا جنة النعيم. وارزقني وارزقهم جميعا الوقوف بصعيد عرفات يوم الحج. ارزق كل من سمع دعائي الآن، وكل من شاركني الدعاء. اللهم ارزق كل من شاركني الدعاء، وكل من سمع دعائي، وكل من أمن على دعائي لتعم الفائدة، وكل من هو معي الآن يسمعني. إنك أنت سميع قريب مجيب الدعوات، فاستجب لي ولهم، واغفر لي ولهم، وارحمني وارحمهم، واقضي عني وعنهم الديون، وفرج عني وعنهم الهموم. اللهم في يوم التروية، في يوم 8 من ذي الحجة، اللهم في ذلك اليوم العظيم، وفي 10 أيام من ذي الحجة، أدعوك يا رحمن يا رحيم، أدعوك يا غفار، أدعوك يا تواب، أدعوك يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أدعوك يا من أشكو إليك بثي وحزني وضعفي وقلة حيلتي، أدعوك يا ربنا، يا ربنا يا عظيم، يا كريم، يا حليم، يا حليم، يا كريم، يا عظيم. أدعوك من مقامي هذا، أدعوك من مقامي هذا ومن مكاني هذا في يوم التروية يوم 8 من ذي الحجة، وأدعوك وكل يقين بالإجابة، فإنك قلت وقولك الحق: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، فاكشف عنا السوء يا رب العالمين، واغفر لنا ولهم جميعا يا رب العالمين، فإني لا أعلم عنهم شيئا وليس بيني وبينهم مصلحة. واللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والرياء والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم إني أسألك في هذا المقام الطاهر في يوم 8 من ذي الحجة في التروية وفي مشعر منى، أسألك مسألة العبد الفقير الذليل بين يدي ربه الكريم، أسألك مسألة العبد الفقير الذليل بين يدي ربه الكريم. أسألك يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، يا رزاق يا كريم. اللهم ارزقنا الجنة بلا حساب ولا سابقة عذاب، اللهم ارزقنا الجنة بلا حساب ولا سابقة عذاب، واجعل دارنا ومأوانا الجنة، واجعل دارنا ومأوانا في الفردوس الأعلى من الجنة، واجعل دارنا ومأوانا في الفردوس الأعلى من الجنة. وارحمنا إذا صرنا إلى القبور، وارحمنا إذا صرنا إلى القبور، وارحمنا إذا سئلنا يا رب العالمين. ارحمنا إذا سئلنا من ربك وما دينك وما النبي الذي بعث فيك. إن ربي هو الله. اللهم إني أشهدك في مشعر منى وفي هذا الموقف العظيم وفي هذا اليوم العظيم أن ربي هو الله، أن ربي هو الله، وأن ديني هو الإسلام، وأن ديني هو الإسلام، وأن نبيي هو محمد صلى الله عليه وسلم. Tidak,
الله يجزاه خير. هو على البث المباشر.